Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. تنشير الغسيل مشكلة، أغلب الأوقات ما منغسل لأنه ما في محل تنشر، وأوقات بنضطر نحط منشرين وثلاثة على البلكون وبياخدوا كل المحل. مع هالمنشر بتنحل المشكلة كلها لأنه منشر بثلاث طوابق، 3 layers الأصلي فينا ننشر عليه شو ما بدنا من أشياء كبيرة أو صغيرة. هالمنشر مزود بدواليب تنزيحه ونحطه محل ما بدنا، بمساحة كتير صغيرة صار فينا ننشر تياب كتير وصار فينا نغسل كمية التياب يلي بدنا إياها بلا ما نعطل أي هم. هالمنشر الثلاث طوابق فيكم تحصلوا عليه ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. بس نحكي عن الفرم السريع بنكون عم نحكي عن Slap Chopper. بس بدنا نعمل salad كتير بسرعة، ما قلنا إلا نحط البندورة، البصل، الجزر وبتحضر ال salad. Slap Chopper أهم شيء إنه بتشتغل بلا كهرباء وبيجي معها مبرشة للجبنة كمان، وبثواني بتبرش كمية كبيرة من الجبنة. بتحصلوا على هالمكنة ب $22 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية اللي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $34، ولل double vitrage ب $75، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. كلنا بنعرف انه كل اعصاب وشرايين الجسم موصولين بالاجرين، كلنا بنحب نعمل foot massage لانه من وقت لوقت الشرايين بتعقد مع بعض وبتعمل وجع وتعب وارهاق، وكثير اوقات بنحس بعقده خاصة ببطة الاجر. هون بتجي اهمية ال foot massager، بتستعمل ك Swedish massage، يعني وقت بدنا نعمل relaxation او therapist massage. لكل يلي عندهم مشاكل بجسمهم 15 دقيقة كل يوم بس وبترخي لنا كل الاعصاب والشرايين وبتحرك لنا الدورة الدموية وبتشيلنا الاوجاع خاصة يلي بالظهر او بالراس. باختصار ال foot massager كانه رحنا على الشغل الصبح ورجعنا تعبانين وبس نحط اجرينا فيها ربع ساعة كانه رجعنا قمنا على بكره بكير منشطين. مكفوله لمدة سنة، foot massager بتحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه توصيل اضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها قطعة ال rubber. بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكن تتحركوا بريحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكن تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكن اياه من سنتيمتر واحد لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم الا انه تحطوا قطعه من Smart طول جوات ال shoes، وهي كفيله بانها تزيد لكم طولكم وما بتسبب لكم انزعاج. Smart طول مصنوعة من مواد مريحه مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الاجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع او حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب $20 بس فيكم تحصلوا على Smart طول، والعلبه بتتضمن 10 قطع وكل قطعه سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. Spray and Stay هي لكل شخص عنده gazon بالجنينة أو للأوتيلات والمسابح والنوادي، وليلي بيصير في عندهم تشوه بأماكن محددة بال pelouse، يا بسبب المرور الكثيف والمتكرر على العشب، أو بعض الحيوانات الأليفة يلي بتتلف ال gazon، أو أوقات المناطق يلي ما بيجيها شمس أبداً. مع Spray and Stay ما قلنا إلا نحط البذور والمثبت بهالمستوعب ونرش المساحة يلي بدنا إياها، وما بقى نعطل هم تموت البذرة أو يجوا الطيور وياكلون، لأنه بيلزق بالأرض وبعد أسبوع ببلش ال gazon ينبت. Spray and Stay مكفولة وبتحصل عليها ب $30 بس. ما لكم الا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. أغلب الأوقات بنتنقل بالبيت من مراية للتانية تنقدر نستعمل المراية يلي بتكون مضواية وبتفرجينا صورتنا بوضوح. مع LED mirror انحلت هالمشكلة. LED mirror هي مراية بتضوي وبتفرجينا تفاصيل وجهنا بوضوح، لأنها بتضوي كلها على الداير، وبصير فينا نعمل يلي بدنا إياه من make up وتجميل. LED mirror بتدور على ال touch، في معها stand لتسهيل عملية التثبيت، وفي محل تنحط أدوات التجميل. هالمراية فينا نعليها ونوطيها حسب ريحتنا، سهلة الحمل وفينا ناخدها معنا وين ما بدنا، ومزودة أكيد بلمبات LED و dimmer تنقدر نقوي ونخفف الضوء حسب ريحة النظر. LED mirror فيكم تحصلوا عليها ب $30 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما عليكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.